اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى لقاكم la vidéo ديالي وانتم 5 5 وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. عواشر مبروكه بالصحة والسلامه، والله يدخل علينا هاد العشر الاواخر من رمضان بالصحة وبراحه البال وبكل ما تمنيتو ليكم ولوليداتكم وبكل ما عز عليكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. خواتاتي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع سيدنا رمضان؟ هو غادي تبارك الله، الايام غادا كتجري، يا كلشي بخير وعلى خير. في هاد la vidéo غندوز لكم جيبات فنين كما العادة وغزالين غزالين بحالكم ديما، بحال les fans ديالي وصافي. غنبدا la vidéo ديالي كما العاده، التليفون كيصوني. نبداو la vidéo ديالنا كما العادة بهاد القفيطين هذا، الصراحة اللي هو غزال، قفطان لوحة فنية. هانتوما شوفوا كي داير، هانتوما عرفتي قفطان غزال كيحمق. شوفوا les couleurs اللي فيه، الصراحة ما كنلبس حاجة ما كتبانش لكم مزيان. شوفوا تبارك الله les couleurs اللي داخلين فيه كي دايرين. نبعد من بعيد باش تشوفوا كي داير. voilà هانتوما عرفتي غزال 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 كيحمق. شوفوا اليدين كي دايرين. المهم خدمة بحال ديما. استسمح اللي كيتصل دابا، ما عرفتش شكون. يعني الصراحة غزال. شوفوا la finition، شوفوا راندا كي دايرة، شوفوا الثقب هنا شحال مقيبات زوين مقبوط مجموع بالراندا. عرفتي غزال هذا القفطان. صح انا شوية جاني مزير شي شوية، يعني شي وحده قل مني شوية غيجي مخير وضعف مني غيجي واعر. صراحة غزال كيحمق. فصل مخزانيه. الصراحة المخزاني كيبغيوه الناس بزاف، وطلبنا هاد العام بزاف بزاف بزاف. كلشي كيقول لك بغينا فصاله عادية مخزنيه، ما بغيناش ال évasé ولا شي حاجة. صراحة غزال. نعطيكم العبارات ديالو. الصراحة والله ما عرفت العبارات فين هما، بلاتي نشوف. الكسات مخزني، donc ماشي هو هذا. غتسمحوا لي نقلب على العبار ونجي لكم نقول لكم العبار ديال هذا القفطان. الكتاف 69، الطول ديالكم 47، la poitrine 31، les hanches 33، والطول ديالو 136، والثمن كما العادة كيبقى ب 1000 درهم. شو هذا الفولار، الفولار تا هو العجيب. البارح درتو مع ديك الجلابه جا غزال، ودابا مع هاد الجلابه بحال مع هاد القفطان بحال تقولوا مشي معاه، والله الا تقريبا نفس les couleurs محطوطين فيه، جا معاه رائع. ندوزو الموديلات اخرين الجلالب. نبقاو مع اللوحات فنيات، ياك ندوزو اللوحات فنيات هما الاولين. هاد اللوحة فنية حتى هي في الموف، عرفتي رائعة غزاله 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 كتحمق. شوفوا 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 البياسه كيفاش دايرة، كتحمق كتحمق. شوفوا شوف شوف كي دايرة، شوف les couleurs اللي دخلنا فيها كي دايرين، الصراحة رائعة كتحمق. الخدمة يا اللي ما غنبقاش نوريكم ديما الخدمة، la finition كيفاش دايرة، يعني راه ديما نفس الشيء، كل وحده نفس الشيء في la finition. شوفوا نعطيكم العبارات ديال هاد الجلابه. الكتاف 56، الطول ديالكم 47، la poitrine الصدر 34، les hanches 35، والطول 140. صراحة غزاله كتحمق. انا جاني يمكن بحال غلطه في العبار ديال الكتاف، je crois لا ماشي 56، سمحوا لي، الكتاف 66، 66 في الكتاف، 47 في طولكم، 34 في الصدر، 35 في la poit في les hanches، و140 في الطول. والثمن ديالها كيبقى ديما 1000 درهم. شوفوا شوفوا الجلابه كي دايرة، يا سلام على اللوينات، la couleur كيفاش كي كتشوفوها هو هذاك la couleur كتشوفوها هي هذيك، عرفتي غزاله غزاله جات فنه كتحمق. ندوزو ل une autre couleur. ديما غنبقاو في l'aubergine mauve، ولكن هاد الموف يا سلام رائع. هاد الموف الصراحة ماشي متداول بزاف، ولكن رائع في اللبسه. هادي فتنا دوزنا تقريبا شي جوج ولا ثلاثة بياسات بحالها، وكان اقبال على هاد اللون. المهم الناس اللي سولوني على هاد اللون بزاف بغاوها هواية، بانوا اليوم كتسناو فيه هو هذا. انا الصراحة ما نقدرش ندير فزيات ونعيط. لحقاش شحال من واحد طالبني عليهم باش ندير تقليد، كلشي قال لي اختي ملي يدخل. المهم انا قلت لهم ردوا البال الفيديو، وقلت لي ما غيطيح اليوم. المهم اللي بغاتو راه غتسبق اتصل ومرحبا بها، واللي جات قدها الله يهنيها. voilà شوفوا شوفوا les couleurs في هاد الجلابه كيجاو، شوفوا شوفوا. ثالث ام رابع مرة كنديرو بحال هاد la couleur صراحة، وكتطلب بزاف. الكميمات كذلك صراحة طلعت غزاله هاد الجلابه. هاد عاودنا نفس la couleur لحقاش كانت commande صراحة. شوفوا les couleurs كيجاو فنين مع هاد les couleurs كيحمقوا. نعطيكم العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 76، الكتاف 71، الطول ديالكم 46، la poitrine 33، les hanches 35، والطول ديالها متر و43. تقدر تزاد شي وحده طويلة تبارك الله وغليظه، تقدر تزاد يقدر تنقص، والثمن كيبقى ديما 1000 درهم. ايوا لالا ندوزو لملك الالوان، ملك الالوان الاسود اللي كيحمقني وكيحمق الناس كاملين. هاد العام الصراحة خدمنا الاسود بزاف بواحد الدرجة ما كتصورش، rouleau تبع rouleau تبع rouleau، خدمنا فيه زعما صراحة بزاف وكان عليه اقبال بزاف. ندوزو لهاد la couleur فرديخ le noir مع ال pistache اللي صراحة جا رائع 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 بزاف بزاف. خدمنا خمسة les couleurs، خدمنا noir مع ال rose fuchsia، noir مع ال rouge brique، noir مع ال gris بارد، noir مع الصفيفر بارد، خدمنا noir في noir ton sur ton. ولكن هاد noir pistache راه جا كيحمق رائع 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 بزاف بزاف. شوفوا شوفوا كي جات الجلابه، شوفوا شوفوا لي الجلابه كيفاش جات، شوفوا لي الضريس، شوفوا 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 لي la finition. الصراحة طلعت رائعة هاد الجلابه، زعما الصراحة جلابه rien à dire كما كيقولوا النصارى، rien à dire. غزاله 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 فنه. الكميمات مازال عندنا من هاد الموديل الجلالب، غنتسنى حتى نقاد هاد ال week-end ان شاء الله، غنصفي كاع الناس نصيفط لهم حوايجهم، وداك الشيء اللي شاط بقى هو اللي ان شاء الله دابا ندير لكم البيع. حيدوا بعدا حويجات الناس. انا هاد ال pistache حيت الصراحة كان خدمنا ماشي commande، خدمنا ديال المحل، ما كاينش حد اللي commande لي pistache الا واحد البنت جلابيتها تيني واجدة بحال هادي، خرجوا بجوج بحال بحال. الصراحة جات كتحمق. نعطيكم العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 66، الطول ديالكم 46، la poitrine 34، les hanches 35، والطول ديالها 234، والطول قابل للزياده وللنقصان. هي صراحة يا بخت اللي غتاخذ هاد الجلابه، عرفتي والتويب يا سلام، عرفتي غزال غزال الثوب حريري فن كيحمق، والثمن ديالها كتبقى ب 800 درهم. نبقاو ديما في الاسود. شوف هاد الجلابه، هاد المتوفيت اللي درناه كتحمق وغزاله. شوفوا pratique، يعني تلبس مع des baskets مع des ballerines، هذا عرفتي vraiment ريشه، يعني خفيفة vraiment بزاف كاع، والتويب عرفتي فيه الحنان، كيعطيك الحنان هاد الثوب، عرفتي طاب وزويون وغزال فن. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا الراندا، شوفوا la finition من التحت كيفاش دايرة. الكميمات كذلك مخدومين حتى هما بالراندا، هاهو معايا فتيحات في الجناب حتى هما بالراندا. انا راني مصاحبه ومصالحه مع les tailles الكبار، les tailles الصغار سمحوا لي بزاف بزاف صراحة. كيتصيفطوا لي message كيقولوا لي اختي كديرها في الكبارات، قلت لهم يمكن انا حيت غليظة كنشوف الغرب ما كنشوفش كاع في الضعف الساكن، ولكن نواعدكم ان شاء الله ما غنبقى ندير ديال، واخا كنقول غندير des tailles غير كنلقى راسي نيت بلا ما نحس غادي les tailles كبار، ولكن ان شاء الله عما قريب ان شاء الله كاين غيكونوا les tailles صغار ان شاء الله. voilà ها هي العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 70، الطول ديالكم 46، la poitrine 33 ونص، les hanches 34، والطول ديالها 236، والثمن كتبقى ب 550 درهم، 11000 ريال. للذكر كاينين هاد الموديل عندي فيه تقريبا ما عقلتش شحال بقى، واش 5 6 ما عقلتش ولا 4 ما عقلتش بالضبط. من هنا لواحد 3 ايام شنو غيكون واجد ان شاء الله غندوزهم لكم. اللي بغاهم يكومونديهم تندوزهم لهم، ماشي في نفس la couleur، des couleurs هكا variées مختلفين. والثمن ديالها كتبقى ب 11000 ريال، 550 درهم. ندوزو لل noir عاوتاني. هذه واحدة اخرى في ال noir، برديخ وطاز رباطي. شوفوا les couleurs، كيحمقوا des couleurs واعرين. شوفوا الطرز كميت كما العادة، كميت. هانتوما كتشوفوا فيه كي داير، عرفتي رائعة، مخدومة بالقطيب بالماكينه وتخرص باليد، رزيزات باليد. شوفوا الرزيزات كيفاش مخدومين، يعني الاتقان ديال الرزيزات كي داير، يعني غزاله. اليديات كذلك فنين صراحة، كيحمقوا. طاز فيها des couleurs كيحمقوا، الفتيحات في الجناب كذلك. نقول لكم العبارات، هاد الجلابه toujours crêpe de soie، الكتاف 71، طول ديال الكم 44، هذا الربع فيها 35، les hanches 36 ونص، والطول ديالها 135، والثمن ديالها كيبقى ب 650 درهم. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. ندوزو لواحد القفطان. صراحة هاد القفطان لقى واحد الاقبال كبير، شي جوج مع ثلاثة يلاه وجدوا. هذا واحد منهم نيت في bleu ciel، surtout bleu ciel لقى اقبال بزاف هاد bleu ciel. شوفوا كيفاش مخدوم، شوفوا الخدمة الماكينة كيفاش دايره. هانتوما شوفوا الخدمة كيفاش مخدومه، شوفوا الضيس كيفاش داير، شوفوا ال col كي صامت. انا كنقرب لكم بزاف باش تشوفوا. مخدومة الضفيره الصراحة بالبرونز، نص دزيري، خراص الوسط، مخدوم برباطي، نص طوق، عين عقده حتى لتحت نازله، فتيحات في الجناب، ها هما كذلك فتحي في الجناب بالضفيره، الكميمات مطروزين حتى هما مخدومين بالضفيره. صراحة خدمة نقية دياريه، غزال هاد القفطان. العبارات ديالو الصراحة ما خديتش العبارات ديالو، صراحة انا غنقطع ندير لكم العبارات ديالو. استسمح، العبار ديال هاد القفطان 47 في الكتاف، 57 في طول الكم، 33 في la poitrine في الربع، 35 في les hanches، والطول ديالو 234، والثمن ديالو كيبقى ب 650 درهم. ما نقولش لكم التويب شحال رطيطب وغزال غزال. شوفوا الخدمة كيفاش نقية، كيفاش متقونه، كيفاش يعني خدمة نقية. زعما ادوني هاد القفطان صراحة غزال. المهم خواتاتي، déjà طولت عليكم la vidéo، ما بغيتش نطول عليكم la vidéo بزاف، بقى كل نهار نلوح لكم شوية شوية باش صراحة la vidéo في ساعه تمونطا. دابا انا كندير لكم في هاد la vidéo وفطور، فطرت وكلشي وصلينا ان شاء الله، وقلت غنديرو bref باش في ساعه يتمونطا ليا ونلوحو لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا لكم بزاف بزاف. الناس كتسولني ديما، كيقول لي اختي قولي انت فين كاينه. هذا السؤال كيتطرح عليا باستمرار في les commentaires، وكيتصلوا بيا الناس كيسولوني في الواتساب. حنا اختي كاينين في المحمديه. المحمدية جات بين كازا ورباط. شحال واحد كيقول لي اختي فين جات المحمديه؟ المهم سبحان الله، كاين اللي ما كيعرفش. و localisation اللي بغاها يتصل بيا، نصيفط لي localisation ديال المحل ديالنا. جيو مرحبا بكم. La semaine كلها كنستقبلوا، كتكون السيدة اللي عندي في المحل. انا ما كنكونش بزاف في المحل، كنكون الاربعاء وكن غير السبت والاربعاء، لحقاش عندي شغالات اخرين كنقضيهم، ما كانش الصراحة نطلع المحل. انا ما يمكنش غنبقى la journée كاملة في المحل، وخصني نقضي شغالات اخرين نوقف عليهم. ما كنحلوش ورا الفطور. قلت سلام رمضان عاد قلتيها، الناس مساكن كيجيو سمحنا، ما كنحلش ورا الفطور، ما كنحلوش صراحه. نبغوا الصراحة الواحد يرتاح شوية وشوية ربي شوية العبدو، قابلوا العبادة شي شويه. الحمد لله، الله يقدرنا. Voilà، نتمنى نكون جاوبتكم على الاسئلة كامله. Voilà، هادشي اللي كاين. سمحوا لي ما سخيتش بكم. شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على الدعم ديالكم. ما تنساوناش من اللايكات باش الفيديو يطلع بزاف ويقترحوا اليوتيوب على الناس، وما تنساوناش بال partage. شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم، التواصل ديالكم، التشجيع ديالكم. شكرا على كل واحد دار بصمة في القناة ديالي، وكل واحد قال كلمة شكر في القناة ديالي. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والهلا يحشمنا حتى مع شي واحد. والله ما كنبغيو نحشموا مع حتى شي حد، والهلا يحشمنا، نطلبوا الله ما يحشمنا حتى مع شي واحد. يلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.